تصرف لنا، راه تجيب لنا مش عارفه واش بغيت دير. صباح الخير، صباح الخير، صباح الياسمين. فيكم هذا الخير. اليوم القهوة نتاع ليا غزات. هي غاية. قلت لك مشيت دينا القهوة، شوفوا مشيت ترفد الخيار على صباح ربي. اختاري الشوكولا غزلان. الله ما راني قادرة نختار الشوكولا، كملي خيرك واختاري كل شيء. ياك الطماطيش راه تهبل تهبل. تقدنا وتشاب. شوفوا غادي نوريكم باللي تسمع عندي في الصاك احمد دخله لي الفلفل قلبي جايبته من الدار. واش نزيد؟ واش نجيب لي غزلان؟ قلتي عليا القهوة ثم انتي علي كل شيء. صح واش نبقى؟ مانيش عارفه. مش عارفه. نزيدو نشوفو واش كاين. اللي مديرين قالكم اللي الا كاين شي حاجة. مشي. صباح الحار، صباح النور، صباح النشاط البنات. كي راكم؟ نتمنى تكونوا بخير. نوريكم واش مشريت. بسكوي نخليهم بعاد. ثاني بسكوي. شريت الفرماج، زدت الفرماج هذا يموت عليه احمد. هذا نحطهم هنا، هذه نخليها هنا. شفتوا؟ غادي ندير لكم القهوة وطيب غادي ندير لكم نتوما تاني راكم معايا. غادي ندير لكم القهوة وطيب. الطوماطيش جبتها تهبل، جبت غير هذه الشعيرة هذه تاني شوكولا، هذه تاني يموت عليها تاع فرومبواز ولا les fraises. ورينا هذا مرقد احمد ناض 7 تاع الصباح. هذا تاني كاشير، مبغيتش نجيب ال rouleau ولا خاطر يخسر معليش فريجيدان. ها هو هاد الطوماطيس حلوة، هادي موت عليها في بعد. هادي اللي غادي نلقيها. سيداتي سادتي اوانسي، هادي شحال ما دخلتش الكوزينة من عودتي الى الجزائر، مازال ما دخلتش الكوزينة. بسم الله يا ربي. هذا وسخة. البارح جبت معايا مر الي قعدوا هنا كي مشيت فوت على ما ديتها l'hôpital. خرجوني من ال sac، شفتوا خرجوني من ال sac. شوفوا البنات غادي نعطيكم الطاقة الايجابية، بصح انا مانيش صبحة بالطاقة الايجابية، ماش عندي كاع l'énergie. وهذا حار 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 يقليط. غادي ندير لها هذا في المنامات دوك يجي شباب. انا ناكل البيض ولا صوص، هو ياكل الفلفل. وجاب ربعه، والله جاب ربعه. المهم تنكتب بهم هما الاولى. غادي ندير لكم المنامة. شوفوا قلت لكم داروا لي حاله البنات يا مرو الي في البارح، داروا حاله. قرعتي الصغيرة شفتوها صغيرة تهبل. على بالكم هذه اللي حانوتي راني قفلت عام، هذه من اللي حليت الحانوت وهي عندي مازال ما كملتش، والله العين العظيم مازال ما كملتش. المقله وين راها؟ المقله المقله وين راها؟ نشوفوا المقله. هايدي راها نقية بصح اختي لقيت في حجره ولا ناموسه ولا طوب. انا راه عندي la phobie يا malgré ما كانش بصح. اشكم تاكم كبيرين من السلوتفان. قلت لكم راني صباح مدقه ديالي ما شريتش الزيتون على خاطر كنت شاكه بلي راه عندي الزيتون. ها كاين الزيتون. اشكم الزيت باقي شوية كيجي نيشان. اشكم. خاصني الاخر كي عيطلها بريكه باش نقلي النار. خاصني البريكه. اشكم اشكم شفتو على اشكم غزلان غزلان فلو احمد وسم يا بردي وناني مبحلط غير راح نمشي نعيط لهم ونجي على خاطر ما عنديش بريكه باش نجيبها ونمشي. او bonjour البنات، شكون اللي تصرى لها هكا؟ شكون اللي تصرى على بالكم كي حليت هكا وما طلقتش الحس النفس قلت يا بردي كملت. شو خطرت حاجة كي تهضر عليها وتصرى قلت يا بردي كملت. قلت لكم البنات راني صابحه شوية عيانه مش عارفه علاش، صابحه مدقدقه ما رقدت غاية، رقدت بكري راني صابحه مدقدقه. غادي انا نعطيكم الطاقة الايجابية ومن بعد ردوها لي. نديرو الزيت، غادي نقلي الفلفل نقصه طراف طراف ومن بعد نخليه يتقلى، ومن بعد ندير طماطش نقيها ثاني نقشورها وهي ثاني. غادي تقولوا لي سندوسه كي صباح عيانه، franchement بلاني عيانه. المهم غادي نبدي نقصها. وهذا فلفل حار يقليط normalement ندير les gants خاطر حار الا حكيت عينيا ولا. البنات كما راكم تشوفوا دوكا راني نقي في الطوماطيش نقلع عليها القشرة تاعها. بصح الا بغيت نموت هذا خلي الحار في حلقي ما تامن شحال حار وداير لي 4 حبات حار. ويلي بزاف بزاف حار. شو هذاك الحار اللي غير تشمي ريحته تبدي تكحي ويدخلك في حلقة هكاك على بالكم الصباح وانا قلبي باغي يخرج حار خرا ضرب. وهذا الحار وين يلقاه ما عرفتش وين يلقاه والله ما عرفت على باليش وين يلقاه. شو حنا في البلاد خطر نحوزو على الحار ما يخرج لناش حار. قليتي قليتي قليت البنات قليت. ايوا دوكا شتو اسم قال لي سندوس حار. صافي على باليش الحار اسمعني راني كاع. ها هي دي قهوتي البسيطة، خيار طماطيش سلطة منامه. شوفوا كيف جاي يهبل وراه حار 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 يشوي. نقول لكم شهيتكم بالجنة الكبيرة. شوفي فين حطها باش يكون. هذا هو قهوتي تاع الصباح. شفتوا البنات؟ مرحبا بكم، ماذا بيا نتقهوى معاكم. شحال توحشت القهوة في الحانوت كيما هكا، شحال توحشت. والمناماني قليط حار. غزلان ياضره دقتي ولا مازال؟ دقتي؟ يعطيك الصحة. Bunu ne de sağlıyor? مش بنين حار. نقول لكم البنات شهيتكم بالجنة. صحة قهوتكم نتوما تاني. شابة شابة. شابة çok حار aşkım. Çok حار. Normal normal. Normal normal. Normal. شابة. شابة. ايوا صحتكم البنات. Eline sağlık aşkım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. هذا الشيء المشوي انا ما باي باي. باي باي. صحة قهوتكم. صحتكم. تهلا في راسكم. تهلا في راسكم. ان شاء الله آية الرزق. ان شاء الله آية الرزق. انا درك حتى نتصل عليهم وغادي تعاود من ورايا. Benim söylediğim aynısını söylüyor papağan gibi. قال لك هو اللي راه يقولها راني نعاودها هنايا. هنايا. مهم. Çok mühim. Çok مهم. Acayip mühim. الله يعاونكم. Ve Bon week-end. Bu weekend. Ne dedim ben? Saatkum bu iyi hafta sonları. Bravo والله راه يفهم. Bon nuit. Bonne nuit, bonsoir. Bonsoir. Au revoir. Abajur. 1 2 3 viva Algérie. Bye bye. هي تبقى على خير كمل دراهمك.